Hello, everybody. Welcome to our first lecture. Our course is called Essay Writing and Reading. The code of the course is 1402. As you see, we are going to focus on the essay writing skills and reading skills. Let's move to the learning objectives of the course. دلوقتي هنتكلم على إيه أهداف الكورس بتاعنا. زي ما قلنا إن الكورس بتاعنا ده بيركز على حاجتين: reading skills بتاعتي والwriting skills. هبدأ ب reading skills. The course focuses on the following reading skills. Number 1, reviewing titles, section headings, and photo captions to get a sense of the structure and content of reading selection. يعني الكلام ده أول ما بيبقى قدامي قطعة comprehension، أول حاجة ببص عليه عشان أفهمها ببص على التايتل بتاعتي. Sometimes the title make me understand what the main ideas of the comprehension itself. أحيانا بتبقى التايتل بتاعت الcomprehension بتاعتي دي بتديني clue، بتخليني أفهم الكاتب ده بيتكلم عن إيه. Sometimes section headings، أحيانا الكاتب بيستخدم عناوين جانبية. طبعا العناوين دي أحيانا برضه بتفهمني الكومبريهنشن دي كلها بتتكلم عن إيه. and photo captions، وأحيانا أحيانا في كتاب بيلجأوا لصور، بيبقى في صور موجودة في الكومبريهنشن بتحتها تعليق صغير، دي أحيانا بتفهمنا الكاتب برضه بيتكلم عن إيه أو موضوع الكومبريهنشن كلها بتدور على إيه. Number 2, identifying the writer's speaker claim and ideas that support the claim. تاني حاجة وأنا بقرا الكومبريهنشن بركز على الايديز. هو الرايتر ده كتب الكومبريهنشن ده ليه؟ عايز يوصل إيه؟ إيه الفكرة الأساسية اللي الرايتر عايز يوصلها؟ Number 3, understanding the rhetorical situation of the writer and speaker. تالت حاجة وأنا بقرا الكومبريهنشن بقعد أحط 3 حاجات في دماغي. هو rhetorical situation يعني الكلام ده، يعني الرايتر ده كاتب ايه البيربز بتاعته، هو ليه كاتب الكومبريهنشن ديت، عايز يوصل ايه، هو بيكلم انهي اودينس، بيوجه الكلام بتاعه لانهي فئة معينة من القراء. Point number 4, outlining the reading piece and detecting the logical sequencing of ideas. وانا بقرا الكومبريهنشن المفروض انا بقراها ببقى حاطه ببدا اشوف ازاي الكاتب منظم، ازاي الكاتب بيقدم لنا الافكار بتاعته. how does the writer present his ideas، ازاي الكاتب بيقدم لي الافكار بتاعته، ازاي مرتب الايدياز بتاعته. Number 5, skimming and scanning using a quick survey of the text to get the main idea, identify text structure, confirm or question predictions. تاني 5 نقطة وأنا بعملها وأنا بقرا الكومبريهنشن بعمل لها skimming and scanning. يعني الكلام ده يعني بقرا الكومبريهنشن كلها، ما بقفش عند كلمة كلمة أو بحاول أفهم كلمة كلمة هو الكاتب بيقصد بيها إيه. لا، أنا بقرا الكومبريهنشن كلها على بعضها، بفهم المين ideas، هو الأفكار الرئيسية بتاعتها إيه. دي اسمها skimming and scanning, meaning that you read the comprehension and understand the main ideas of the comprehension itself. Number 6, guessing from context, using period knowledge of the subject and the ideas in the text as clues to the meanings of the unknown words instead of stopping to look them up. سادس حاجة وأنا بقرا الكومبريهنشن أحاول إن أنا طبعا وأنا بقرا الكومبريهنشن على طول بيجي أحيانا كتير بيبقى قدامي كلمات صعبة مش عارف معناها أو مش عارفة معناها، ما توقفنيش. أنا أحاول وأنا لما ألاقي كلمة صعبة أحاول أخمن معناها، يعني إيه الكاتب بيقصد إيه هنا. ودي معظمنا بيقابل المشكلة دي، إن إحنا ما بنقرا comprehension sometimes we find difficult words and we don't understand what does this word mean, so we don't have to look it up, we have to guess the meaning. يعني دايما بنحاول لما بنلاقي كلمة صعبة بنحاول نخمن معناها. Number 7, summarizing important points. النقطة السابعة وأنا بقرا الكومبريهنشن دايما أكون في دماغي يعني وأنا بقرا دايما ببقى عيني على الأفكار الرئيسية. summarize important points يعني ممكن بعد ما أقرا الكومبريهنشن أسألكم إيه الأفكار الرئيسية اللي موجودة هنا في الكومبريهنشن. أبدأ أتكلم على الأفكار الرئيسية، مش لازم أدخل في تفاصيل، أتكلم على الخطوط الرئيسية أو الأفكار الرئيسية اللي الكاتب بيتناولها في الكومبريهنشن بتاعته. Number 8, paraphrasing, restating the information and the ideas in the text in one's own words. بعد ما بقرا الكومبريهنشن كلها ببقى على استعداد بعد كده بتعلم ان انا لما يجي لي اسئله على الكومبريهنشن دي ابدا اجاوب بيها باسلوبي، يعني اقول الانفورميشن او المعلومات المطلوبه مني بس استخدم بيها اسلوبي، ما انقلش بالظبط اللي مكتوب قدامي، لا انا بوصل الفكره بس باسلوبي انا. So let's move to the second part which is writing skills. احنا زي ما قلنا الجزء الاولاني من الكورس بتاعنا بيعرفنا ازاي نقرا كويس وازاي نفهم الكومبريهنشن وازاي ندور على الكلوز اللي بتخلينا نفهم الكومبريهنشن كويس. تاني حاجه في الكورس بتاعنا بتعلمنا ازاي نكتب كويس، ايه العناصر اللي المفروض تبقى موجوده عندي عشان تخليني اقدر اكتب اسي كويسه. So the course focus on the writing skills. Number 1, devising a rhetorical situation اللي هي writer, speaker, reader, audience and the purpose. So عشان أكتب موضوع كويس لازم أحط في اعتباري 3 حاجات. أنا بكتب إيه البيربز بتاع الكتابة بتاعتي، إيه الهدف الكتابة بتاعتي، إيه البيربز بتاعتي، أنا عايزة أكتب ليه الأسي ديت.
to inform the reader عشان أبلغ الريدر بمعلومة معينة، عايزة أوضح حاجة، عايزة أحكي حاجة، عايزة أعمل debate لحاجة، يبقى ده الpurpose بتاعي. what is the purpose of the writing؟ أنا إيه الهدف الكتابة بتاعتي. الريدر وأنا بكتب لازم I have to put my reader in mind، يبقى دايما حاطط أنا بوجه الكتابة دي لمين أو أنا بتكلم مع مين. دي مهمة جدا، ده بيساعدني إن أختار اللانجوج السهلة، إزاي أعرف أخاطب الريدر بتاعي، أخاطبه إزاي، أكلمه إزاي. so it's very important when I write I have to bear my reader or the audience in mind. Okay. Number B conducting a research to write a thesis. مهمة جدا، أنا خلاص هبدأ أتكلم على موضوع معين أو أكتب essay عن موضوع معين، قبل ما أكتب لازم أقرأ عنها كويس، أبدأ أعمل عليها research علشان أبدأ أكتب كويس، أبدأ أعمل عليها زي بحث أقرأ أفكار عشان الأفكار دي تساعدني وأنا بكتب. Okay, number C arranging the ideas in a logical way and using appropriate transitions. دلوقتي بعد ما عملت ريسيرش بحث صغير كده وبدأت أقرأ عن الموضوع اللي هكتب فيه، أبدأ أطلع بقى الأيديز، أبدأ أجمع الأيديز اللي هتساعدني أتكلم عن الموضوع بتاعي. Number D devising a paragraphing system. بعد كده ببدأ أكتب أو أقسم الأيديز دي لباراجرافز، ببدأ يعني كل مجموعة أيديز زي بعض بكتبها في شكل باراجرافز. يبقى الإيسي بتاعتي لازم يكون فيها introduction، طبعا لازم يكون فيها مقدمة عن الموضوع اللي بتكلم عنه كويس قوي. بعد كده البادي بتاعتي بتقسمها على controlling ideas controlling ideas، وبعد كده عندي الكونكلوجن. Number E revising and editing checking for coherence and cohesion. بعد ما بكتب الاسي بتاعتي ببدأ أبص عليها، بشوف بقى عندي هل الأفكار واضحة ولا مش واضحة، هل متنظمة، هل في repetition، في redundancy، هل في عندي mistakes، عندي grammatical mistakes، ببص عليها. آخر حاجة بروف ريدنج، بعد ما بقرا وبكتب الاسي كاملة بعمل لها بروف ريدنج، ببص عليها تشيك بقى، أبص هل عندي spelling mistakes، هل عندي grammatical mistakes، هل عندي structure، في عندي مشكلة في الستراكشر، هل الايدياز واضحة ولا مش واضحة، هل عندي supporting ideas، هل أنا موضحة الفكرة ولا مش موضحة. ده مهم جدا بالنسبة لي. So now let's move to the Nobel speech delivered by President Sadat when he was awarded the Nobel Prize for Peace. دلوقتي احنا هنبدأ نتعرض لجزء أو نقرأ جزء من الخطاب اللي ألقاه الرئيس السادات بعد ما فاز بجائزة نوبل للسلام. So what are the objectives؟ إيه المفروض اللي أنا أعمله بعد ما أقرأ الجزء اللي أنا اخترته ده من الخطاب بتاع رئيس السادات؟ What are the objectives and what do I expect to know after reading the speech delivered by President Sadat? By the end of the speech, students will be able to understand the rhetorical situation, grasp how a leader like Sadat presents his argument in a political speech, summarize the argument or the message of the speech, identify supporting and opposing details in a very persuasive speech, guess vocabulary in a context and use it in a sentence of their own. So المفروض بعد ما اقرا الجزء بتاع السبيتش بتاع الرئيس السادات المفروض افهم الريتوريكال سيتويشن، افهم الاول السادات ايه المسج بتاعت الخطاب بتاعه، ايه الفكره الرئيسيه اللي كان بيدور عليها الخطاب بتاعه، ازاي السادات قدم الفكره بتاعته، ازاي اختيار اللانجوج the choice of the language، هل هو كان واعي يعني او did he واعي بالاودينس اللي بيتكلموا يعني بيسمعوا الخطاب بتاعه. بعد ما اقرا السبيتش ممكن اكون عندي لازم اعرف اعمل summarize the main ideas، يعني ابقى عندي القدره ان انا الخص الافكار الرئيسيه بتاعه السبيتش. وانا بقرا السبيتش طبعا وبقراها بتاعه الرئيس السادات ابقى عارفه الافكار الرئيسيه والافكار وازاي السادات قدم الافكار الرئيسيه دي كلها. Sometimes I said before we encounter difficult vocabulary and we have to guess the meaning. طبعا وانا بقرا السبيتش بتاعت الرئيس السادات بلاقي احيانا vocabulary صعبة أو كلمات صعبة، بحاول إن أنا أخمن معناها من الكونتكست نفسه. Another thing, when I read the speech, I have to relate the speech to general life skills such as characteristics of an effective leader. يعني الكلام ده يعني بعد ما بقرا السبيتش دي بتخليني دايما أفكر ايه العناصر اللي المفروض تكون متواجده في القائد المؤثر. يعني المفروض السبيتش دي اللي انا بقراها بتوريني ازاي كان السادات زعيم متميز، زعيم مختلف، عشان كده هو فاز بجائزه نوبل للسلام. فالسبيتش دي بتخليني في نفس الوقت افكر ايه الصفات اللي المفروض تكون متواجده في الزعيم الناجح. Answer critical reading questions, write an essay on a Nobel Prize laureate, write an essay that introduce an argument a point of view. المفروض بعد ما بقرا السبيتش بتاعت السادات بعرف ممكن ساعتها اقدر اكتب essay مماثله ليها عن الناس اللي فازت بجائزه نوبل، ممكن بقى جائزه نوبل للسلام، جائزه نوبل للادب and so on. بتعلمني في نفس الوقت بعد ما بقرا السبيتش بعرف اتعلم اكتب ازاي essay اللي بتوضح اللي introduce an argument، اللي بتوضح الفكرة وازاي اقدم الفكرة وعكسها وازاي اثبت وجهة نظري and so on.
يبقى دلوقتي بعد ما بقرا السبيتش اللي انا اخترتها بتاعت الرئيس السادات، بشوف ازاي الرئيس السادات قدم الفكره بتاعته. the main purpose of the speech، ايه البيربز، الهدف الرئيسي للرئيس السادات قال السبيتش بتاعته ديت. the second point is his awareness of the audience. طبعا علشان اقدم سبيتش كويسه او اكتب essay كويسه I have to remember my audience، لازم اكون حاطه الاودينس بتوعي قدام عينيا، عشان ده بتخليني اختار اللانجوج المناسبه، الاستراكشر المناسب and so on. تالت حاجه بشوف ازاي الرئيس السادات قدم الارجيومنت بتاعته، ايه الايدياز. هو طبعا السبيتش كلها عليها فكره معينه، هو ازاي بقى قدم الافكار دي وازاي وضحها للمستمعين بتوعه. That's it. So let's now read this part of the speech by President Sadat. Your Majesty, Your Royal Highnesses, Mr. Prime Minister of Israel, Madam Chairman and members of the Nobel Peace Prize Committee, Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum. Peace be upon you. This is the traditional way in which every day we greet one another. It reflects our deepest feelings and hopes. We always say it and we mean it. So what do we have here؟ دلوقتي السادات بدأ السبيتش بتاعته حيا كل الناس الموجودين في الاحتفال، وبعد كده راح قايل لهم السلام عليكم. قالها الأول بالعربي وبعدين كان حريص جدا إن هو يترجم كلمة السلام عليكم in English which is called peace be upon you، وفهمهم هو ليه اختار إن يحيي الناس الموجودين في الاحتفال بكلمة السلام عليكم. So actually, the idea that Sadat presents his speech by Assalamu alaikum in Arabic and then he provides it in translations in English. This shows that his awareness of his audience. يعني سادات أول ما بدأ السبيتش بتاعته حيا الموجودين بالسلام عليكم بالعربي وبعد كده ترجمها بالإنجلش. كون إن هو ترجمها بالإنجلش ده معناه إن هو is aware of his audience، عارف إن معظم الموجودين ما بيعرفوش اللغة العربية، فبدأ يترجم لهم ما معنى السلام عليكم. يبقى دي awareness of his audience، هنا كده معناه إن هو فاهم، عارف إن الأودينس بتوعه مش بيفهموا عربي كويس. تاني حاجة هو قال لهم هو ليه اختار كلمة السلام عليكم عشان يبدأ بيها الحديث بتاعه. Again, he wants to explain why does he choose السلام عليكم to begin his speech with. So this shows that he is aware of his audience. So in order to deliver a good speech or to write a good essay, you have to remember your audience, to think about your audience. عشان كده لما احب اكتب اعمل سبيتش، اكلم في سبيتش، اعمل comprehension، اكتب essay، لازم افكر في الاودينس بتوعي، انا بوجه الكلام ده لمين، ده مهم جدا بالنسبه لي. Your Majesty, ladies and gentlemen, the decision of the Nobel Prize Committee to bestow upon me the Peace Award has been received by the people of Egypt not only as an honor but also as a confirmation of the universal cognition of our relentless efforts to achieve peace in an area in which God has chosen to bring to mankind through Moses, Jesus, and Muhammad his message of wisdom and light. Your Majesty, ladies and gentlemen, recognition is due to a man of the highest integrity, President Jimmy Carter, whose signal efforts to overcome obstacles in the way of peace deserves our keenest appreciation. So here we move to another part of the speech by President Sadat, and again he addresses the audience and tell them that he feels much honored by receiving the award for peace. And then he mentions the name of Moses, Jesus, and Muhammad to tell them that how peace is just a universal message. يبقى دلوقتي احنا رحنا لجزء تاني من الخطاب بتاع رئيس السادات، ورئيس السادات هنا بيعبر عن امتنانه وشكره ان هو اخذ جائزة نوبل للسلام، وكان حريص جدا ان هو يذكر الثلاث اديان، اليهودية والمسيحية والاسلام، علشان يوري ازاي ان الثلاث اديان دول دعوا للسلام. هو ده عشان كده هو mentioned اسم موسى، سيدنا موسى، سيدنا عيسى، and سيدنا محمد. And then he moves to another part of his speech. وبعد كده دخل في جزء تاني من السبيتش بتاعته وبدأ يوجه شكره للرئيس الأمريكي جيمي كارتر، اللي هو شايف إن الرئيس الأمريكي جيمي كارتر ساهم جدا في عملية السلام. طب احنا هنشوف دلوقتي في السلايد دي في عندي two bold words، الكلمات اللي مكتوبة بالبولد بالخط الغامق زي كلمة relentless وكلمة integrity. المفروض وانا بقرا السبيتش دي ممكن طبعا اكون مش فاهم يعني ايه relentless efforts، ممكن ما اكونش فاهمه معناها ايه integrity. So as I said before you have to guess the meaning. يعني طبيعي واحنا بنقرا اي سبيتش ممكن الاقي كلمات صعبه مش فاهمه او مش فاهم معناها، احاول اخمن او اجس الكاتب هنا بيقصد بيهم ايه، كلمه relentless يعني ايه وكلمه integrity يعني ايه. The road to peace is one which, throughout its history, coincides with the dawn of human civilization, and the people of Egypt have considered as befitting their genus and their vocation.
No people on earth have been more steadfastly faithful to the cause of peace, and none more attached to the principles of justice, which constitute the cornerstone of any real and lasting peace. Do I need to remind such an august and distinguished gathering that the first recorded peace treaty in history was concluded more than 3,000 years ago between Ramses the Great and Hattusilus, Prince of the Hittites, who resolved to establish good peace and good brotherhood? So now actually again, President Sadat again moves to the idea of peace. And he mentioned that the Egyptians are very keen to fulfill peace, or to have peace actually, and they hate the idea of war, and they welcome peace. And then he moves to history and tell the people or the audience who are attending the ceremony that how the Egyptians are known for their love of peace. And he mentions an incident in history, or the first peace treaty in history was in Egypt. هنشوف ايه دلوقتي السادات بنشوف ازاي مقدم الايديا بتاعت السلام هنا. اول حاجه زي ما قلنا هو بدأ انه استخدم كلمة السلام عليكم، وفهم الأودينس بتوعه هو ليه استخدم كلمة السلام وإيه أهمية السلام وليه اختار كلمة السلام. إن هذه الطريقة اللي إحنا العرب أو المسلمين، العرب عامة أو المصريين دايما بيحيوا بعض بكلمة السلام. بعد كده ذكر الأديان السماوية الثلاثة اللي هي بتدعو للسلام. بعد كده هنا زي ما شايفين دخل في جزء ثالث خالص، جزء التاريخ. عايز يقول لهم إن المصريين من أكثر الشعوب حرصا على السلام، ورجع للتاريخ القديم بتاعنا وإزاي إن أول معاهدة سلام في العالم اتعملت ما بين أو في التاريخ بمعنى أصح اتعملت ما بين اللي عملها رمسيس وعملها كان ما بين رمسيس والحيثيين. So that here is very aware of his audience. He presents his ideas in a very logical way. يعني زي ما احنا شايفين كده هو عارف، يعني السادات لما جاي يقدم فكرة السلام قدمها بطريقة منظمة جدا. بدأ بكلمة يعني إيه السلام عليكم، بعد كده ذكر الأديان السماوية، بعد كده ذكر إن إزاي المصريين حريصين على السلام، وإدى مثال من التاريخ اللي هو كانت أول معاهدة سلام في التاريخ كان ما بين المصريين والحيثيين. again بردك زي ما احنا شايفين في عندي كلمة بالبولد اللي هي steadfastly، ممكن أكون مش فاهمة بردك معناها and I have to guess the meaning. And since then, through the ages, even when wars appeared as a necessary evil, the real genius of Egypt has been one of peace, and its ambition has been to build, not to destroy, to create, not to annihilate, to coexist, not to eliminate. Thus, the land of Egypt has always been cherished by God Almighty. Moses lived there. Jesus fled to it from injustice and foreign domination, and the Holy Quran has blessed it. And Islam, which is the religion of justice, equality, and moral values, has added new dimension to the eternal spirit of Egypt. So now here, President Sadat moves to again to the idea of peace, and here he actually tries to compare between what does peace bring and war. He tries to compare between war and peace, and to show the ugliness of war and the beauty of peace. And then again, he mentioned the three religion. And he mentioned Moses, mentioned Prophet Muhammad, and Jesus Christ. So الجزء ده هنشوف ان ازاي السادات again بدأ يوضح فكرة السلام، وازاي مصر والمصريين مهتمين بفكرة السلام. وهو بيوضح الفكرة دي حاول ان هو يعني يورينا مساوئ الحرب، ازاي المساوئ اللي بتجيبها الحرب. يعني ازاي الحرب طبعا مثلا فكرة الحرب انها تدستروي، اما السلام عايز يبني. فكرة الحرب إنها بتدمر، أما السلام هو بيخلق. وعايز يوري إن مصر منذ الأزل دي كانت موطن ومكان للسلام. وبدأ يذكر سيدنا موسى، إن سيدنا موسى كان عايش في مصر، إزاي سيدنا عيسى هرب من المشاكل اللي كانت بتواجهه وجاء مصر، وإن إزاي مصر ذكرت في القرآن كمكان آمن ومكان محب للسلام. So this is how President Sadat actually argued his point by mentioning or referring to religion, the three religions, and by referring to incidents from history. Answer the following questions in your own words. So now, after reading this part of a speech by President Sadat, we are going to answer the following questions. And please bear in mind, when you are asked to answer questions, you have to use your own words. يعني الكلام ده بعد ما خلصنا قراية الجزء ده من الخطاب بتاع رئيس السادات هبدأ أجاوب على الأسئلة دي. ولما أجي أجاوب على أي أسئلة في الكومبريهنشن لازم أستخدم أسلوبي الخاص. ما ينفعش أعمل كوبي أند بيست، ما ينفعش أخش كده التكست بلاي وأنقل نفس الكلام، ده غلط. المفروض أعبر بأسلوبي أنا، أتكلم بأسلوبي أنا.
So number one, in your own words, what is the main argument in this part of the speech؟ يعني الكلام ده يعني بأسلوبك الخاص عبر إيه الفكرة الرئيسية اللي بيدور عنها الخطاب بتاع رئيس السادات. Number two, in your own words, how does Sadat describe the Egyptians? Again, بأسلوبك الخاص وضح إزاي رئيس السادات وصف المصريين. Number three, write a paragraph on the character of Sadat as revealed in this part of the speech. السؤال الثالث إني أنا أكتب paragraph وعلى شخصية السادات زي ما هي واضحة قدامي من الخطاب بتاعه، يعني إزاي الخطاب بتاع الجزء اللي أنا قريته دلوقتي إزاي الخطاب ده وضح لنا سمات معينة في شخصية السادات. أهم حاجة تاني عايزة أرجع أقول إن when we are answering the questions we have to use our own words، يعني ما ينفعش أدخل التكست مثلا لو بسألك على سؤال معين أخش أنقل بالظبط، لا أنا أفهم وأجاوب وأعبر بأسلوبي. Question number 4. What are the differences between war and peace from the point of view of Sadat؟ السؤال الرابع بيقول لي وضحي أو وضح الفرق ما بين السلام والحرب من وجهة نظر السادات. Number 5. Sadat mentions the close link between Egypt and religion. Describe this link in your own words. السؤال الخامس بيقول إن السادات وضح العلاقة ما بين مصر والأديان أو حب المصريين للسلام وإزاي الأديان الثلاثة كانت بتدعو إلى الإسلام إلى السلام، وأوضح الكلام ده كله. زي ما أنا شايفة describe this link in your own words، يعني الكلام ده يعني أنا وأنا بشرح أي سؤال بيجي لي في الكومبريهنشن لازم أستخدم أسلوبي الخاص، يعني لازم أقرأ الكومبريهنشن كويس أفهم المعاني وأبدأ أعبر عن الفكرة أو الإجابة بأسلوبي أنا، ما أخشش التكست وأعمل copy and paste. Guidelines. When the question says answer in your own words, copying from the extract will be incorrect. If you only copy, you will get a 0 for this question. What do we have here? دلوقتي دي بعض الجايدلاينز ازاي اجاوب، دي حاجات انا بنوريها لكم ازاي تجاوبوا في الكومبريهنشن صح. اول حاجه لما السؤال يقول لك او يسالك write in your own words معناها ان انا عايزه اسلوبك الخاص اسلوبك انت في الكتابه، يعني ما ينفعش اني انا ادخل زي ما قلت قبل كده التكست بتاعتي وانقل منها بالظبط، لا انا افهم واعبر باسلوبي، لان اللي بينقل بالظبط ده اسمها ده بياخد 0 في السؤال على طول. يعني الاصح وانا بجاوب اي comprehension piece اني او اي comprehension question اني انا بفهم الاجابه وبعبر عنها باسلوبي، ما ينفعش ادخل اعمل copy paste، ده غلط. Number 2, when you're answering questions don't need to repeat part of the question in the answer. This is repetitive and redundant. يعني الكلام ده نفس الكلام لما اسال سؤال وانا بجاوب ما افضلش اكرر اجزاء من السؤال تاني في الاجابه، يعني ادخل اجاوب على طول، علشان ده بيكون في نوع من انواع الريبيتيشن التكرار اللي ملوش معنى. يعني لما اسال سؤال ما اخدش بقى جزء من السؤال واروح حاطاه تاني في الاجابه، لا ادخل اجاوب على طول. زي هنا example زي مثال هنا in your own words what is the main argument in this part of the speech، يعني استخدم اسلوبك الخاص وقول لي ايه الفكره الرئيسيه اللي بتدور عنها الخطاب بتاع رئيس السادات. هقول ده جزء من الاجابه بتاعتي. you can simply say Sadat argues that، اخش على طول السادات هنا بيتكلم عن كذا او the main argument is كذا او الفكره الرئيسيه هي كذا، يبقى ادخل على طول على الاجابه. يبقى انا وانا بجاوب الكومبريهنشن احط two things لازم افهم او احط حاجتين في اعتباري. اول حاجه ان انا ما انقلش من التكست زي ما هو، استخدم اسلوبي. تاني حاجه ما اخدش اجزاء من السؤال واكررها تاني في الاجابه، ادخل اجاوب على طول. Answer the following questions in your own words. In your own words, what is the main argument in this part of the speech? Argument. What is an argument? The point the writer or the speaker makes in his paper or speech, the central point of view, the focus, the position and or standpoint. هنا هنبدأ نمرنكم ازاي تجاوبوا الأسئلة بتاعت الكومبريهنشن. زي ما شايفين أول سؤال in your own words. Again احنا دايما we stress the idea that you have to use your own words. احنا لازم نستخدم واحنا بنجاوب الكومبريهنشن اللغة بتاعتنا أو أسلوبنا احنا الخاص. What is the main argument in this part of the speech؟ ايه الفكرة الرئيسية؟ هنا بوضح يعني ايه argument. Argument يعني the point or the point the writer or the speaker makes in his speech، هي الفكرة الرئيسية اللي الكاتب بيحاول يوضحها في كتاباته، الفكره اللي عايز يوصلها، الفكره اللي عايز يوضحها للاودينس بتاعته او للريدرز بتوعه، ازاي بيقدم الفكره دي، ازاي بيدافع عنها and so on. طب لما نرجع تاني للخطاب بتاع رئيس السادات، ايه هي what is the main argument؟ ايه الفكره الرئيسيه اللي بيدور عنها الخطاب بتاع رئيس السادات؟ So this speech focuses on Number 1, the idea that Egypt is the land of religion and peace. أول فكرة رئيس السادات بيتناولها في الخطاب بتاعه إن مصر هي أرض السلام والأديان، إن إزاي إن الأديان وإن مصر كانت مرتبطة طول عمرها بفكرة السلام.
Number two, the importance of putting an end to war. أهمية إن إحنا الفكرة التانية اللي كان بيتناولها رئيس السادات إزاي إن إحنا نحط حد أو نقضي على فكرة الحرب. إحنا ما يعني دايما نلجأ للسلام مش للحرب. Number three, peace as a way of life for Egyptians. ثالث نقطة عايز يوضحها إن السلام هو جزء لا يتجزأ من حياة المصريين. Number four, peace has to be based on justice. عايز يوضح برضك إن السلام لازم يكون قائم على فكرة العدل. يبقى زي ما احنا شايفين هنا لما اقول لك what is the argument in this part of the speech، ايه الفكره الرئيسيه اللي بيدور عنها الكومبريهنشن دي او السبيتش دي او اي حاجه، زي ما بوضح بطلع الافكار من غير ما بشرحها زي هنا بالظبط، بوضح الافكار الرئيسيه اللي بيتناولها الكاتب في كتابته من غير ما بدخل في تفاصيل. Another point that the Sadat tackles in his speech is Sadat is not simply focusing on a deal, but trying to rescue the countries involved in war from the dangers of death and destruction. إن السادات هنا من الأفكار التانية اللي السادات تناولها في الخطاب بتاعه إن كان هدفه الرئيسي إن عايز يوضح إن هو عايز ينقذ العالم كله من مشاكل الحرب ومن الدمار الشامل اللي بيعمله الحروب، وإن السلام مش مقتصر بس على مصر وإسرائيل ولكن على العالم كله. And another point which is Sadat was attempting to bring peace and therefore prosperity، وكان هدف النقطة اللي وضحها الرئيس السادات في خطابه إن هو هدفه إن هو يخلي السلام يعم العالم كله. So this is how to answer a question when I ask you to write about the main argument. What is the main argument of the writer؟ إيه دي الطريقة اللي بجاوب بيها، إيه الأفكار أو الفكرة الرئيسية اللي بيدور عنها خطاب الرئيس السادات. زي ما قلت هنا بطلع الأفكار الرئيسية من غير ما أدي أي تفاصيل without any details. Question number two. In your own words, how does Sadat describe the Egyptians؟ السؤال الثاني بنفس الكلام بأسلوبك الخاص عبر إزاي السادات وصف الشعب المصري أو المصريين. Okay, so Sadat described the Egyptians as the people who. نفس الكلام هنا بردك هبدأ أقول إزاي السادات وصف المصريين وأبدأ أستخدم أسلوبي الخاص. Number one, established a great civilization. قال إن السادات هنا وصف المصريين هم ناس هم أول ناس عملوا حضارة عريقة وحضارة قديمة. So, number two, cherish peace and believe in it as a cause. وضح بردك قال إن المصريين هم أكتر الناس بتحب السلام وعايزة تطبق السلام في حياتها. Number three, are religious people. وصف المصريين هم ناس متدينين. Number four, the wars that the Egyptian thought have not had a negative effect on their character. عايز كمان يوضح إن الحروب اللي المصريين خدوها أو حاربوها غصب عنهم أو اضطروا إنهم يحاربوها دي ما سابتش أي أثر سلبي على شخصية المصريين. ووضح وقال Egyptians have faith and courage and are honest and peaceful people. أنا كان المصريين ما زالوا بعد الحروب اللي خدوها رغبا عنهم إن هم لسه هم شعب عنده إيمان وعنده شجاعة وعنده ومحبين للسلام. يبقى هنا زي ما شايفين برضك نفس الكلام، اما اقول ازاي السادات وصف المصريين بدخل على البوينتس على طول، بجاوب على طول ما بديش اي تفاصيل، ببدا بس اول حاجه بقول للسادات describe the Egyptians and the people، السادات وصف المصريين وابدا احط البوينتس اللي هو وصف بيها المصريين. Number three, write a paragraph on the character of Sadat as revealed in this part of the speech. السؤال الثالث بطلب منكم إنكم تكتبوا paragraph على شخصية السادات اللي واضحة قدامنا من خلال الحديث بتاعه. So, number one, Sadat is a responsible leader. يعني من خلال الخطاب اللي ألقاه الرئيس السادات بكتشف إن السادات هو responsible leader، قائد عنده مسؤولية أو قائد مسؤول. Number two, he's the man of war and peace. الجزء الثاني أو النقطة الثانية اللي واضحة لي في شخصية السادات إن هو رجل الحرب والسلام. Number three, Sadat is brave. السادات رجل شجاع. Respectable محترم. Considerate. Man of integrity, wisdom and vision. هو راجل يمتلك النزاهة والحكمة والرؤية. So this again how to answer. Just go to the main idea, to the main points على طول. أخش أجاوب على طول. بديش details. He's against war but will go to war if he has to. Another characteristic that about President Sadat's character as shown in his speech is this one. يعني في صفات تانية للرئيس السادات وضحت لنا من خلال خطابه إن هو إنسان بيكره الحرب جدا بس ممكن يخوض الحرب لو الظروف اضطرته ليه.
he was able to make peace with the enemy. برضه من ضمن الصفات اللي وضحت قدامنا ان الرئيس السادات عنده المقدرة وان هو يقدر يعمل سلام مع العدو بتاعه. He's a good writer who chooses his words carefully. He's patriotic and he loves Egyptians. كمان الخطاب بتاعه وضح لنا ازاي الرئيس السادات هو كاتب كويس جدا. هو بيلقي الخطاب بتاعه ازاي هو كان عارف يختار الكلام بتاعه كويس جدا. كان aware of his audience، عارف هو بيخاطب مين، عارف بيقدم الافكار بتاعته ازاي. وبرضك الخطاب بتاعه بيوضح لنا هو ازاي كان انسان شجاع وبيحب المصريين. His pursuit of peace has strong effect on people. كمان الخطاب بتاعه ورانا ازاي ان الرئيس السادات حبه للسلام وسعيه للسلام ساب اثر ايجابي على شخصية المصريين. So this is how to answer the questions. Go directly to the answer without going into details. دي الطريقة اللي بجاوب بيها اي سؤال، بستخدم اسلوبي ما بحاولش ان انا ادخل فيه التفاصيل. السؤال الرابع: What are the differences between war and peace from the point of view of Sadat? السؤال الرابع هو ايه الفكرة أو الفرق ما بين الحرب والسلام من وجهة نظر السادات. Again بردك هبدأ أشوف هقرا السبيتش بتاعتي اللي قدامي وأشوف ازاي السادات قدر يوضح لنا الفرق ما بين الحرب والسلام، واستخدم تاني أسلوبي. أول فكرة السادات حاول يوضحها: Peace involves a process that is long and difficult. Peace is time of safety and security, but war is a time of death and destruction. أول حاجة السادات حاول يوضحها لنا إن السلام هي عملية طويلة وشاقة مش سهلة أبدا، والسلام هو زمن الأمان أو وقت الأمان، وقال في نفس الوقت إن الحرب هو ده وقت الدمار والموت. يبقى أنا السادات فهم طبعا إن عملية السلام أو الناس اللي بيسعوا للسلام هي عملية مش سهلة أبدا وعملية طويلة وصعبة، بس هي في الآخر بتحقق الأمان للبني آدمين. ووضح لنا طبعا فكرة الحرب إن إزاي الحرب هو زمن أو إزاي بيجيب دمار وإزاي بيجيب موت. Number two, he explained how peace can be achieved and maintained. Justice is the essence of peace. تاني نقطة وضحها إن عايز يورينا إزاي إيه هو مفهوم السلام بالنسبة له، إزاي نحقق السلام، وقال إن السلام لازم يكون قائم على العدالة. Number three, peace leads to security, regaining one's rights and dignity the first things. النقطة الثالثة والمهمة اللي أوضحها رئيس السادات في خطابه إن السلام ده بيرجع الحقوق والكرامة لأصحابها، مش بس للمصريين ولكن للفلسطينيين كمان. Peace is indivisible. Peace and prosperity are linked. Peace saves a man from destruction and death. Everyone must contribute to the peace process. War involves the death and loss of soldiers who have families and friends. The soldiers can be someone's son, father, brother, or friend. عن طريق توضيح الفرق ما بين السلام والحرب، رئيس السادات أوضح إن في علاقة وثيقة جدا ما بين السلام والرخاء، إن الرخاء في العالم عمره ما هيتم إلا عن طريق السلام. Another point which is peace saves man from destruction and death. وقعد يأكد تاني على فكرة إن إزاي السلام بيحمي الإنسان من الدمار ومن الموت. وبعدين نهى كلام عن الفرق ما بين السلام والحرب، إنه قال everyone must contribute to the peace process. قال لك إن مسؤولية السلام مش مسؤولية الزعماء فقط ولكن مسؤولية كل بني آدم. So this is actually how President Sadat presents or compare between war and peace in his speech. السؤال الخامس: Sadat mentions the close link between Egypt and religion. Describe this link in your own words. السؤال الخامس اللي بنسألكم عليه: إزاي السادات ربط ما بين مصر والأديان؟ إزاي ده كان واضح لنا في الخطاب بتاعه. Number one, when we greet one another in Egypt, we say peace be upon you, and we mean it. أول حاجة سادات إزاي أوضح العلاقة بين مصر والأديان، إن هو بدأ الخطاب بتاعه لما حيا الموجودين في الحفلة وقال لهم السلام عليكم، وقال لهم إزاي إن دي الطريقة اللي المصريين بيحيوا بيها ببعض، إن هم إزاي بيبدأوا كلامهم مع بعض بكلمة السلام. Number two, there are signs that God loves Egypt. Moses and Jesus came and lived in Egypt. Egypt is mentioned in the Holy Quran. تاني نقطة أوضحها السادات في خلال خطابه إن إزاي مصر، إن ربنا كان بيحب مصر جدا، وإزاي إن مصر لها علاقة بالأديان وبالسلام. ذكر إزاي سيدنا موسى وسيدنا عيسى جم وعاشوا في مصر، وذكر أيضا إزاي مصر ذكرت في القرآن. يبقى أنا بوري هنا في خطاب الرئيس السادات إزاي السادات أوضح العلاقة ما بين مصر وبالأديان عن طريق إن هو بدأ الخطاب بتاعه إنه حيا الناس الموجودين بكلمة السلام عليكم، وقال لهم إيه سبب اختيار كلمة السلام، وإن إزاي المصريين دايما بيلجأوا للكلمة دي هما بيحيوا بعض. نمرة 2 ذكر إن إزاي الأديان الثلاثة أو إزاي سيدنا موسى وسيدنا عيسى دول كانوا موجودين وجم عاشوا في مصر، وإن إزاي مصر ذكرت في القرآن. السؤال السادس: What is rhetorical situation?
The noun is rhetoric, which refers to a field of knowledge that studies the art of communicating effectively. In order to communicate effectively, does the speaker or the writer address the mind, اللي هو logos, the heart, emotions, or passion, the pathos, or the ethics, اللي هو ethics. So, السؤال السادس يقول what is rhetorical situation؟ يعني الكلام ده. يعني هو الحاجات أو الأشياء أو التولز اللي بيستخدمها الكاتب علشان يقدر يوصل أفكاره للقراء بتوعه. فبيقول في ثلاث أنواع. في كتاب وهي بتكتب عشان توصل أفكارها بتخاطب دايما فكر أو عقل القارئ بتاعها، دايما تديهم evidence، يعني تديهم evidence، تديهم examples and so on. في كتاب تانيين هم بيكتبوا دايما بيحاولوا ان هم يخاطبوا مشاعر القارئ بتاعهم، دايما بيحاولوا يخاطبوا مشاعره واحاسيسه ويخليهم، يعني زي مثلا ما السادات هنا كان بيتكلم عن الحرب، حاول يصور لهم فظاعه الحرب وبشاعه الحرب، يعني بيحاول يدخل to appeal to their emotions. في انواع تانية من الكتاب وهي بتكتب دايما to appeal to the readers ethics، دايما بتحاول تخاطب مبادئ القراء. وفي يعني في 3 أنواع، يعني في كتاب بتحاول تخاطب عقل القارئ، في كتاب بتخاطب مشاعر القارئ، في كتاب بتخاطب المبادئ بتاعة القارئ. وممكن أستخدم ال3 مع بعض، ممكن أستخدم ال3، ممكن وأنا باكتب يعني أغيّر، مرة أتكلم، مرة أخاطب عقله، بعد كده أدخل في حاجة تانية أخاطب مشاعره، ممكن بعد كده أخاطب مبادئه. دول هم ال3 عندي. تاني حاجة عشان أكتب وأوضح فكرتي كويس جدا، لازم الكاتب أول حاجة تكون الفكرة واضحة في دماغه، في قدامه. يعني عشان أتكلم عن هنا السادات عشان يتكلم على فكرة السلام لازم يكون فاهم وقاري كويس عن السلام وعارف هيوصل الفكرة دي إزاي. لازم البيربز بتاعته تكون واضحة جدا، لازم الارجيومنت بتاعته تكون واضحة جدا. يبقى أنا ما ينفعش أكتب حاجة كويسة وأنا مش قاري عنها كويس أو مش فاهمها كويس أو مش مقتنع بيها كويس. تاني حاجة عشان أكتب حاجة كويسة، نفس الكلام لازم أكون aware of my audience، أكون عارف أنا بوجه كلامي ده لمين، إزاي هعرف أخاطبه، هل هبقى مركزة طول الوقت على عقله ولا على مشاعره ولا على مبادئه ولا أعمل خليط بين التلاتة. يبقى أنا عشان أكتب كويس أبقى عارف وأكون واعي بالأودينس بتاعتي، دي مهمة جدًا بالنسبة لي، ده بتخليني بقى أعرف أخاطب إيه، عقله ولا مشاعره ولا مبادئه، أختار الكلمات المناسبة and so on. So لما أجي أطبق الكلام ده على السادات، How far did أنور السادات communicate effectively with the audience؟ يعني إحنا ممكن وإحنا قاعدين كده نقعد نقرا تاني الجزء بتاع السبيتش ده وأشوف السادات إزاي كان بيخاطب الناس اللي كانت حاضرة الاحتفال ده، هل كان بيخاطب عقلها بس ولا مشاعرها ولا مبادئها ولا ال3 مع بعض؟ هل هو السادات كان واعي جدًا بنوع الأودينس اللي بيتكلم معاهم؟ وده واضح إزاي؟ هل كان بيختار كلمات معينة، بيعمل حاجات معينة and so on. So let's move to the last part of this lecture, which is writing skill. Write an essay on one of the following topics. آخر حاجة هناخدها في المحاضرة النهاردة هو إزاي هنكتب argument essay، وهقول لكم إزاي نكتبها أو إزاي نبدأ ندور أو إزاي نبدأ نحضر أفكارنا وإحنا بنكتب الessay ديت. In his speech, Sadat refers to President Jimmy Carter as, quote, a man of the highest integrity, unquote. Do you agree with Sadat or not and why؟ يبقى الاسئله اللي طلبهم منكم او عايزينكم تبداوا تفكروا او تكتبوها معانا، هو السادات في خطابه وصف الرئيس الامريكي جيمي كارتر ان هو رجل ذو نزاهه. الفكره كلها، هل انت موافق على راي السادات ولا لا؟ يبقى ده الارجيومنت بتاعتي او ده الاسي بتاعتي، ان السادات في خطابه قدام في خطابه لما خد جائزه نوبل للسلام وصف الرئيس الامريكي جيمي كارتر ان هو رجل مان اوف انتجريتي. السؤال اللي باسأله لكم أو الاسئلة اللي أنا طالبة من حضراتكم تعملوها إزاي do you agree with، هل أنت موافق على كلام السادات ولا لأ؟ طب أعمل إيه عشان أبدأ أكتب الessay ديت؟ What are the steps to write this essay? Number 1. The first step is to ask yourself what is integrity? What do you need to do to define the term integrity؟ أول حاجة أسأل نفسي هو يعني إيه integrity؟ يعني إيه نزاهة؟ يعني إيه نزاهة؟ وأبدأ أدور على تعريف النزاهة، وأبدأ أدور على التعريف ده في college dictionary. So you look up the term in a college dictionary. So أول حاجة أنا يبقى باجي أبص تاني للتايتل بتاعت الاسي بتاعتي إن هو جيمي كارتر مان أوف انتجريتي. أول حاجة ببص يعني إيه كلمة integrity، أبدأ أدور على تعريف لكلمة integrity بجيبها من قاموس متخصص. تاني حاجة ببدأ أدور على التعريفات المختلفة لكلمة integrity. طبعا في ناس كتيرة كل واحد بيطلع تعريف مختلف لكلمة integrity. So the second step is to find out the different scholars said about integrity. اللي يبقى الخطوة الثانية، يبقى أول خطوة بطلع يعني إيه معنى integrity، يعني معنى نزاهة من قاموس متخصص. تاني حاجة بطلع المعاني المختلفة لكلمة integrity.
The third step is to conduct a research on Jimmy Carter. ثالث خطوة هو رئيس السادات كان بيتكلم integrity على مين؟ على الرئيس الأمريكي. أبدأ أعمل ريسيرش، بحث كده صغير، أبدأ أقرأ على جيمي كارتر وأشوف كلام السادات ده صح ولا غلط. هل السادات فعلا لما قال وصف جيمي كارتر إن هو man of integrity كان الرئيس السادات محق في الكلام ده ولا لأ؟ أبدأ أجمع وأقرأ كويس جدا على جيمي كارتر. So the third step is to conduct a research on Jimmy Carter. The fourth step is to take a position for or against Sadat claim. بعد ما أقرأ كويس قوي على جيمي كارتر أبدأ أكون فكرتي أنا، هل رئيس السادات كان صح لما وصف جيمي كارتر إن هو man of integrity ولا كان الرئيس السادات غلط؟ ودي أبدأ أطلع evidence، يعني أطلع examples أنا ليه قلت الكلام ده، أنا ليه موافق على كلام السادات أو أنا ليه معترض على كلام السادات. So the fifth step is to provide evidence and support for your position. يبقى مهم جدا دلوقتي وانا بكتب an argument essay ابدا اول حاجه ابص على التايتل بتاعت او ايه الموضوع اللي عايزه اتكلم فيه. الموضوع بتاعي هنا ان انا الرئيس السادات وصف الرئيس الامريكي جيمي كارتر ان هو man of highest integrity، رجل ذو نزاهه عاليه جدا. Do you agree with that or not and why؟ ازاي هبدا اشتغل في الكلام ده؟ اول حاجه بدور على كلمه integrity، عايزه اعرف ايه تعريف الانتجريتي وبجيب التعريف ده من قاموس او من مصدر متخصص. دي نمره واحد. نمره اتنين بشوف different definitions of the term، بشوف التعريفات المختلفه لكلمه integrity. نمرة 3 ببص على جيمي كارتر. جيمي كارتر ده ايه ماله؟ يعني هل الكلام ده هل جيمي كارتر ايه؟ اقرا عن تاريخه، اقرا عن مواقفه السياسية and so on. وبعد كده ببدأ أكون فكري أنا، هل الرئيس السادات كان مصح لما وصف الرئيس الأمريكي إن هو عنده integrity ولا لأ؟ وأبدأ أكتب بقى وجهة نظري أنا الشخصية، هل أنا موافق على كلام السادات ولا مش موافق؟ وأطلع evidence أنا ليه موافق أو ليه مش موافق. يبقى هي دي الطريقة اللي أنا I conduct بيها my essay. Thank you so much.